السلام عليكم ورحمة الله. بهذا الفيديو مرشحات مادة العلوم للكيمياء والأحياء للصف الثاني متوسط نهاية الكورس الأول. إن شاء الله تستفادون من هذه المرشحات أو مرشحات مهمة استفادوا من عندها. يلا عيني، خلينا نمشي الفيديو على كيف خاطر تاخذون كصور، ونزلتها بقناتي على التليجرام. هاي الورقة الأولى. هسه ناخذ الكيمياء. هاي الأحياء. خلينا نعيدهن: أحياء وكيمياء. هاي كيمياء، هاي أحياء، هذه أحياء، هذه أحياء، وهذه أحياء، وهاي الكيمياء، وهاي الكيمياء، وهاي الكيمياء، وهاي الكيمياء، وهاي الكيمياء، وهذه الكيمياء.